لا فيزا لا passeport، تحويسة في البابور. يا vas-y روح قبالة، ça va chauffer اليوم الهبالة. l'artiste راهو في حالة، راهو قاطع راهو حراقة. les kamikazes تاع البابور، رانا رايحين في ال hors-bord. vas-y قلع allez sans retour، بدات الخلعة راهو جاك l'essence. هاجو الحراقة اليوم la souffrance، كونك هاني هادي caméra cachée. جدو حسن هو اللي وصاني، هادي كاميرا فيها بزاف المعاني. حراقة واعرة علاش تعاني، ريح معنا في بلادك ماشي براني. لا فيزا لا passeport، تحويسة في البابور. في ال danger راك الدور، تحويسة في البابور. ضيف حلقة اليوم الفنان الزاهي شرايطي، اللي كان calme ومن بعد رجع يضرب فينا. ما عندي ما نقول لكم، شوفوا باش تعرفوا. مساء الخير، تحويسه في البابور. اليوم معاكم زاهي شرايتي et Mister AB. حنهضروا على un sujet particulier هو الحرقة. sujet هذا واعر بزاف. مرحبا بكم، ميرسي كي جيتوا للجزائر TV، merci لهاد التحويسه في البابور en pleine mer. رانا في بلادنا. واش راك زاهي؟ والله لاباس الحمد لله. ça va؟ هذه غيبه. انا برك. ça va وعجبك الحال؟ عجبتك القعدة؟ اه لاباس الحمد لله. هاي بصحتك Mister AB. Merci beaucoup على l'invitation هذه في هذا البلاطو هذا الشباب. Vraiment حاجة جديدة، وعلى الظاهرة هذه اللي انا نحكوا عليها، c'est dommage اللي مست بزاف des jeunes. كيما نقولوا ربي يجيب ساعة الخير. انا personnellement درت une chanson على الحراقه هذه اللي نعالج فيها الظواهر هذه، كيفاش سميتها les kamikazes تاع البحر، parce que vraiment c'est du suicide وش راهو يصرا هكا. صح. وحاجه اللي نقولها الله يحسن العون ان شاء الله. Exactement. Monsieur زاهي، انت ما غنيتش على الحرقة، بصح يعني le sujet يقيسك بزاف en tant qu'artiste، en tant qu'humain، en tant qu'Algérien. واش يعني رايك في هذا le sujet؟ Normalement sujet شباب، بصح واش نقول لك انا، الناس هذو اللي راهم يحرقوا ماشي باش يحرق، ما يقمرش يروح يقيس روحه في البحر ولا حاجة، وشنو يعرف كاش يروح، parce que علاه البحر واعر. وانا نسمع كل يوم، وخاصة واحد الوقت رانا في الناس حابة كاع تروح l'Europe، خاصة les jeunes. انا يحسن عاونهم les jeunes، parce que الله غالب كثر ال chômage، كثر الخدمة ما كانش. وشنو كي يروح l'Europe، يروح l'Europe بطريقة تاع يعني كي ينظم روحه، ما يروحش يقيس روحه في البحر ويقول لك انا حراق. حاجة صعيبة بزاف، فهمتي؟ انت سافرت déjà في بابور؟ ما جاتكش يعني في صغرك ولا؟ سمحي لي، انا ضد هذا الشيء على كل حال، بصح راني مع les jeunes هذا. انا واحد كي ما يلقاش الخدمة هنا نقول له ما تروحش تقتل روحك، يروح بطريقة نظام، هذا مكان، parce que l'Europe واعرة، و l'Europe كان ما تروحش بحاجة métier في يدك ما يستقبلوكش وحده، فهمتي؟ بلادنا هنايا كما يقول لك تستر عيبنا، ورانا في بلادنا، وان شاء الله ربي يجيب الخير. زي شرايتي، معنا انا نهضر على les jeunes، ومعنا justement عندنا زوج حرقوا وعاشوا اللحظة تاع الحرقة. مرحبا بكم، مساء الخير عليكم. معنا احمد ومروان. لو كان تلخصونا شوية واش عشتوا وعلاش ثاني حرقتوا، يعني وشو السبب اللي خلاكم هكا تريسكيو بحياتكم وتخليوا العائلة ديالكم؟ مروان. حرقنا انا وصاحبي في 2013، تحكمنا في وسط البحر، كان معنا واحد mineur عيط لوالديه، مشينا واحد قريب 70 ساعة، طحنا ال moteur en panne في ال large، souffrance. بصح سييت انا في 2014 وصدقت لي، عندي 3 شهور برك ملي عاودوها هبطوني. كيفاش عاود هبطت لبلادك؟ درت dégâts تما. واش درت؟ درت كاسيت حانوت تاع النواضر انا وصحابي، وحكمونا وبعتونا. على عليك. الله غالب. احمد، انت تاني حرقت؟ انا حرقت من مستغانم. ايه؟ عيط لي واحد صاحبي قال لك واحد هو من مستغانم 7 ملايين الواحد، طلعت انا وثلاثة صحابي، رحنا في 13 في واحد ماشي بابور، فلوكه صغيرة، بصح دوك كنت بان لي حرقه نروح، ما نحبسش بها. كان يبان لي واحد هكا ولا غير. شكون AB، يعني وش هو الراي ديالك على هذه الحكاية ديالهم؟ انا حاجة يعني نقول لك، c'est choquant. الانسان لازم يدير روحه كيما نقول، ما يكونش اناني، يدير روحه في بلاصتهم. تسمى يدير روحه في بلاصة انسان perd espoir كاع. Parce que انا في la chanson تاعي نقول les kamikazes تاع البحر داروا contrat مع القبر. والقلب ولا entier راهم صدموا في وسط البحر. القلب يخبط مشوكي كيف كي تفكر يماه ينضر، تحلو هذيك الدمعة mais بصح c'est trop tard، impossible يولي ما راهوش راكب في car. الغربة بنت المحنة تشعل في القلوب النار، même تروح دير تاويل ما تعيا تولي للدار، ولا اخرتها موت روحوا لمولانا القهار. يعني يحليل هما تاني، الانسان برك يدير certain réflexe في مخه ويقول انا رايح vers un suicide كيما قال زاهي. يعني كاك سمعت دركا بحكايتهم. شو نقول لك انا، يحسن عونهم. انا ماشي غير هذو، انا بزاف ناس مساكن راني نشوف الدنيا راهو كاتلهم الزول الفراك والدخان ما عندوش باش يشريه. واش يخمم مخلوق يخمم؟ هذا ماشي يعني سبب باش يروح يريسكي ياكلوا الحوت، لا. الله غالب، الله غالب، هذه هي. بصح كاين، قلت لك كاين نظام في هذه الحياة هذه، الانسان لازم ينظم روحه. باش انا نحرق كما يقول لك نروح نموت في البحر، ما نقدرش نحرق في البحر، ننظم روحي، نشوف ناس يعاونوني، نشوف هكا. هيا ايوا. إيه. مروان. الفيزا، وكيفاش تجيب فيزا يا حم في يماك؟ فهميني، فيزا في البلاد هذيك كيفاش يعطوها لك؟ معليش مثلا واحد يروح يحوس، يعني كل مواطن عنده حق باش يروح يسافر. ما كاش، ما يعطوكش فيزا. يعاود يولي صح، تعاود تولي لبلادك. ما يعطوكش فيزا، ما يعطوكش فيزا. parce que علاه؟ انا ضد هذا الشيء. انا normalement كان جيت مسؤول في هذا البلاد نخلي les jeunes تاوعي كاع يروحوا l'Europe يخدموا، وما يموت في الطريق ولا يموت بالجوع، يموت في البحر. سهلوا لهم الامور، كاين les jeunes مساكن راهم ضايعين. صح. حنا حنعملوا une petite pause، d'accord؟ ندوزو le clip تاع ابي، الكليب هذا اللي غنيت على هذا le sujet. بعد الفاصل نعاودو نولو. تحويسة في البابور. مشاهدينا ما تزابوش، بعد الكليب عندكم ما تشوفوا. كون تسافونا منا دونا اسبانيا. اخو. كون تسافونا منا نروحوا اسبانيا. اسبانيا ولا توصل فيزا يثمن. لا لا، احنا ندوروا به غير هنايا، واش بيكم؟ الله، نروحوا اسبانيا. شحال دير من اسبانيا الرئيس بعدا بيناتنا؟ 7 سوايع. 7 سوايع. ماشي حاجه. عندنا 1500 وصاحبي، والله والله. روح تريح يا اخو. لا بو l'essence فيه. روح تريح، روح. واش كاين؟ روح تريح. ما كاين والو، انا جبني البابور انا يا اخو والله. روح ريح عليه، روح روح ريح عليه. دوك نريح دوك. ريح عليه صاحبي، ريح عليه، عندي mission تورنيها وندخل. معليش، دوك غنديرو mission وانا ما نروحو اسبانيا. ريح عليه. jeunes. بصح انا ما نروحو اسبانيا. jeunes، مروان. معليش، انا نهضر معاه، انا راني نهضر معاه. روح، ما تهضرش معايا، ما عندك حتى هضره معايا، روح ريح، خذ لهيه. بصح علاش راك تهضر معاه هكذا؟ راني نهضر معاك يا اخي، normal، راني gentil. انا ما تهضرش معايا، روح اقعد ليه، ما تهضرش معايا. قلت لك نعطي لك 1000. ما تعطينيش 1000، روح بيا من تايا وحدك 1000 تاعك. jeunes، معليش معليش، جيت قعد. احمد، عطني شو هذاك sac à dos. نعم. والو. شنو هذا؟ استغفر الله يا ربي، دخت على بالك حنطيح. يرحم في يما، يرحم بابك يا روح. يرحم في والدك، والله غير عندنا 1500، غير نعطي لك 1000 والله. ما تعطينيش 1500، روح. استنى استنى دقيقة خويا، صلي على النبي. مانيش نهضر معاك. لا لا، سقسي. مانيش نهضر معاك، مانيش نهضر معاك، ما تهضرش معايا. راك حاب تروح هكا منك sérieux؟ لا، ما نروحوش هكا. انت مريض من راسك. علاش انا مريض من راسي؟ انت مهبول. بالعقل. تقعد، روح تقعد، ما تهضرش معايا. يا الرئيس روح. روح، وين تروح؟ روح يسوق بينا. ما تهضرش معايا. وصلنا. ايه وصلك. وين؟ ديك البحر بدا يتهول. صاحبي. عليه، روح. عندك la boussole GPS. صاحبي، او كاين les gardes-côtes انا شوف نروش. نخرجوا. نروش برك هكا، les gardes-côtes يجوا. كاين والو، دوك يقلع، دوك يقلع. انا déposer بيك plainte خو، انا déposer بيك plainte. شحال؟ صح، معليش. شحال راك calme يا الزاهي، شحال calme، ان شاء الله برك تبقى هكذا. دوك نهضر، دوك نهضر معاك. جايبه عباد من فيسبوك تقعدي بيا. بصح علاش يا اخو؟ علاش؟ يرحم في يماك يا اخو، يرحم بابك يا روح، انا ما خدمش حراقه، روح تقعد ليه. معليش معليش، انا ماني ندير والو، ماني ندير والو، ماني ندير والو خويا. انا البابور والله ما يزيد يولي. تقعد ليه؟ شنو نروح نريح؟ ما عندي والو، ما عندي والو، ما عندي والو، ما عندي والو. لا تحوس تفهم واش عندي بال sachet. واش عاوزها؟ ما فاش عاوز يسوق. حب يروح، حب يروح. وين يروح؟ حبس ايه. اقعد ليه، روح. واش عاوز jeunes؟ واش كاين؟ حبسوا. اسمع اسمع، واش حاب؟ واش حاب؟ اقعد ليه. واش راك حاب؟ واش خليني نهضر معاه، اسمع. يكمل بينا عاود يجيب. وين يعرف يسوق هذا؟ ها انا شوف. وين تحب تروح؟ وين تروح؟ انا مسؤول عليهم، انا متحاسب عليهم. مسؤول عليهم، جيبهم. نهضر معاك، استنى نهضر معاك. واش دير؟ واش دير؟ اسمع، واش حاب دير؟ واش حاب دير؟ واش حاب دير؟ خليني نهضر معاك، خليني نهضر معاك دقيقة برك. يرحم والديك. l'essence. والله غنحايف الصاك، كاين الصاك اللي كاين هنا. حرق روحك والله. روح روح روح، يرحم والديك. والله غادي يحرق نهضر معاهم. ولا غادي. استنى نهضر مع السيد هذا، استنى نهضر معاه. خليه يهضر، خليه يهضر، خليه يهضر. الزاهي، واش الزاهي هذا؟ وين فهمت؟ رانا كاري ولا غير كنت وين يرجع؟ اخرج اخرج، كمل من اخرج ولا غير شعل. يهضر معاهم شرايطي. شرايطي اسمع لي راح صح راح. شرايطي قول لهم حاجة. انا نقيسو درك، نقيسو على بالك. يرحم يمك دير حاجة، عاوني انا رجالي، عاوني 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 شرايطي. جيبو جيبو هنا. والله غير شعل. عاوني فيه، عاوني فيه شرايطي، عاوني فيه شرايطي. briquet صاحبي عنده briquet، عنده briquet صاحبي، عنده briquet. شعل شعل في عمك صاحبي. اشعل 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 اشعل، خليه يشعل، خليه الراجل ريح. نحي يدك شرايطي، نحي يدك، نحي يدك من هنا، نحي يدك. ماشي فرجني. تحرق الناس، تحرق هكا. تحرقوا هكا. العب بليس، بلع فمك، بلع فمك. نحي يدك ريح. نحي يدك، نحي يدك. تحرك هكا زيد الدنيا لين نقطعك. نقول démarrer كمل بينا. نحي يدك من ذنب. نحي يدك. جبد لي. نحي يدك. فرجني. تحرق انت، تحرق انت، تحرق. فرجني فيهم. هو يضرب، هو يضرب. فرجني فيهم شرايطي، فرجني فيهم. نحي يدك، نحي يدك، نحي يدك. امجوني كارت. نحي يدك، نحي يدك، نحي يدك. نتبسمي. راني شاد. فرجني. نحي يدك، نحي يدك، نحي يدك من نقطعك. نحي يدك. فرجني فيهم شرايطي. امشي. نحي يدك يا زايد، خلاص. يا بابا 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 يا الزاهي، غير الضرب معاك يا ودي، ما كاين والو، هذه غير الكاميرا المخفيه، تحويسه في بابور. le message تاع الفنان الزاهي شرايطي واش يقول؟ شنو نقول لهم؟ نقول لهم عيب عليك نتايا. معليش ننصح خاوتي، نقول لهم الانسان باش يروح يحرق ولا ي suicide حرام، وربي ما وصلناش على هذا الشيء. كي يحب يروح l'Europe ولا حاجة ينظم روحه ويدير فيزا ويروح بقدره ويجي بقدره، parce que لا في العالم partout واحد ما يحبنا حنا les Algériens، وكي نخرجوا نخدموا منظمين وندخلوا منظمين هكا. في بلادنا كاين اللي في بلاده راه ما قاسهاش، كيف حبيت يخرج l'Europe ويقيسها. انا علو بليس، انا علو بليس، ويحيى بلادنا وتحيا الجزائر، والخبزه راهي هنا في الجزائر. يعطيكم الصحة، صحة رمضانكم، كل عام وانتم بخير. مشاهدينا الافاضل، غدا موعدكم على نفس القناة وفي نفس التوقيت مع الإعلامي رياض بن عمر. تحويسة في البابور.